السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم جبت لكم واحد الفيديو جديد، نتمنى من الله يكون نال الفائدة ديال الاعجاب ديالكم ويعم الفائدة. جبت لكم واحد الدريس خفيف بالنسبة للمبتدئات ديال الرنده، كنقولوا ليه هذا البريوه، الدرس ديال البريوه. درتو على داك الحديث اللي كنت درتو معكم في الفيديو السابق، وريت لكم قلت لكم راه كيجي على فوق سميتو، كيجي فوق الثوب باش كنديروا عليه دريس، ودرت هاد الدريس خفيف بالنسبة للمبتدئات اللي بغاو يبداو يلاه يتعلموا الدرس ديال البريوه. ها هي درتها هنايا، ها هو déjà خدمت معكم. نبداو على بركة الله، ها هي نبداو ثاني هكا في هاد الضريبة هادي، ها هي كنبرك بحال هكا باش كتجيني الدريسه متقونه ومزيره بحال هاد الطريقة هادي. ها هي وكنرجعوا عاوتاني لهنا، ها هي كنشدو هاد الدريسه الفوقانيه، ها هي شتي كنرجعوا عاوتاني هنا وكنبغيو نبقاو غاديين على شكل مائل مائلة باش كنديرو كنبقاو حتى كنوقفوا ديك الدريسه. ها هي كنرجع ثاني فوق هذيك الحبكة اللي درت، ها هي كنبقى غادية بحال هاد الطريقة هذه، كنستمروا كنمشي وكنجي مع هاد الدريسه. ها هي شفتوا كنمشي معها هكا وكنجي على شكل مائل. ها هي فوقاش شحال ما بغيت انا. ها هي 1 2 3، ها هي غنعاود كنديرو غير 3. ها هي البنات كندير غير 3، ماشي نحل هادي. ها هي وصافي. دابا كنبدا نغلف في البريوه ديالي بهاد الطريقة هادي. ها هي غير بشوية، وكنحاول نحط الخيوط بالتساوي باش كتجيني البريوه مغلفه. شفتوا؟ ها هي وكنشد هنا عاوتاني وندير واحد الضريبة ونمشي الاخرى عاوتاني وكنبدا. ها هي وحده ونرجع عاوتاني نفس الطريقة نفس العملية اللي درت في. ها هي كنبقاو غاديين. يلا ها هما البنات، ها هي شفتوا جينا لهنا. ها هي الطريقة ديال كيفاش نكمل الخيط. كنشدو كنديرو كنثبتو هنا هاد الغريزة بهاد الطريقة هادي في اللور. حاولوا ما يبانش لكم هنايا البنات. ما يكونش طاير ولا يخرج ليا. ها هو ما يبانش هنا، لازم كاين من الفوق نركب الخيط. كاينين البنات اللي كيتسالى ليهم الخيط ما كيعرفوش كيفاش يركبوه. واحد المراة عندها هذا المشكل هذا، كنجي فوق هذيك الضربة ديك ملي فوق الخيط وكنثبت الخيط الاخر وكنبدا عاوتاني نفس العملية. ها هي ها هي بحال هكا. كنجي نقرا عاوتاني بهاد الطريقة هادي. البريوه ديالي عاوتاني كنديرها على 3، بغيت نديرها على 4، بغيت نديرها على 5، داكشي على حسب الرغبة. ها هي غادي بحال هكا كنثبت الخيط على خوه باش كيجي ثابت وكتجي البريوه مغلفه مزيان بهاد الطريقة هادي. كنجي هنا نبدا عاوتاني حتى بهاد الطريقة هادي وكنستمر بهاد الطريقة هادي. وكنمشي ها هي ثاني شديت هنا نهزها هكا وكنزير ديما بهذا الصبع هذا، فهمتوا البنات باش كيجي متقون. ها هو شفتوا شوية ها هي شفتوا نجي هنا ها هي شفتوا فين ثاني شديتها. صافي كنمشي شكل مائل حتى كنوصل للضريبات اللي بغيت. كنوصل ثاني لهاد الحبكة كنشد فيها هكا، نجي ثاني لهاد الضريبة هادي ها هي هاد الضريبة عاوتاني شتي كندير الخيط هكا وكنبقى غادي بشكل مائل، هذه كنأكد عليها. ها هي نجي ثاني لهنا كنشد واحد الضربة هنا باش كندور مع الضريصه ديالي. ها هي ديما نثبت هذه بحال هكا وكنجي كندور هكا. ديروش البنات هكا عاد ديروا هكا، لا خطا. هكا كدوري الخيط اللي عندك كتحطيه هنا. ها هي هاد الضربة هذه شفتوا كنجي هكا وكنبدا عاوتاني كنغلف بحال الحبكة. غندير معكم واحد الضريس ديال الحبكة، يكون فيديو خاص كيفاش تحبكي. كاين هاد الحبيك كيكون في البرشمان، كيكون في الرانده بحال هكا، كيكون في هاد الحبيك كنستعملوه في اي حاجة، في اي حاجة كنستعملوها. هي هاد الحبيك مهم تعرفوا ليه. هكا سالي، نتمنى وانتظرونا في فيديو قادم، وما تنسوش تشاركوا معنا في القناة.